تجلى عطره الفواح، حوار يجمع الأرواح، وبالأشواق للموعود علينا بالسعادة لاح. هنا بالذكريات عبير جمعناها لأجل الغير، رسمنا فيه حب الخير، أمانينا مع الأفراح. حديث عاطر وشجون يبوح القلب بالمكنون، لكم نهديه في المضمون ويدنو فجرنا الوضاح. هذا البرنامج برعاية مؤسسة الشيخ علي بن عبد الله الجفالي الخيرية. حوار الأرواح. بسم الله الرحمن الرحيم. حوار الأرواح. روحان عرفناهما في ميادين العطاء والنصح والإرشاد والوعظ، ويلتقيان للمرة الأولى هنا لإعطائنا الكثير من الضوء على جوانب لم نعرفها من حياتهما، جوانب كثيرة، ولن يخلو هذا اللقاء من الطرائف. الشيخان سعيد بن مسفر القحطاني وعايض بن عبد الله القرني في هذا البرنامج حوار الأرواح. فاضت بنا الأرواح في رحلاتنا، تفضي بنا نحو اللقاء المكتمل، تحكي لنا كل التفاصيل التي للحب تروي في الدنا أعلى مثلا، تشط بنا سبل البعاد وتبتعد، تتفارق الأجساد معلنة انتهاء فصل من قصة طويلة لم تكن الأرواح لتفارق، هي تتقلب في ملكوت الأشباح. قصة تتسلسل تكتب على جيد الهدى قصة الندى، تحبر الحروف الراكبة لتلحق بركب المودة، تشتاق كل حين إلى تلك الوقفات. بوصلة هي الأرواح تكتنس القادمين وتحس بهم، تتنبأ بدخولهم من باب العين، وتحتضنهم كلما اشتاقت إليهم، وهي لا تكل من الشوق. على بساط أحمدي الندي تجود بنا مرابع الهدى، في فضاءات المودة والندى، تتعمق في تلك الأرواح. أرواح تغمرنا بكل بهجة وارتياح، إنها رحلة الأرواح. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله مشايخ. طبعا في حديثنا هذا إلى محبيكم من المشاهدين نتناول جوانب الحقيقة كثير منها نريدها عن أشخاصكم، فأنتم يعني محبوبان وصديقان وأخوان ورفقاء درب ودعوة، لكن يريد المشاهد أن يعرف بداية هذه الصلة، بدايتها المطلقة متى كانت؟ لعلك تعطينا الشيخ سعيد شيء في هذا. نعم أخي الكريم، البداية كانت في أبها بناء على انتقال الشيخ حفظه الله، انتقل من الرياض من المعهد العلمي إلى معهد العلمي بأبها. نعم. وكما تعرف المعاهد العلمية كانت تهتم ولا زالت والحمد لله تهتم نعم. بالجوانب الدعوية والمشاركات العلمية، لأن جوانبها التوجه فيها علمي أكثر. نعم. وكان في أبها يعني ندوة أسبوعية أعقدها أنا والشيخ سليمان بن فائع ليلة الاثنين على الثلاثاء من كل أسبوع. نعم. ولها يعني صيت والناس يفهمونها، وندعو لها المشايخ وأساتذة الثانويات، ما كان في جامعة ذيك الأيام، وأساتذة المعهد العلمي فيأتون إليها. نعم. وتمثل لهم وجبة أسبوعية يعني مهمة جدا. نعم. رغم أن القائمين عليها وأنا والشيخ سليمان ما كنا يعني على علم، كنا طلبة علم مبتدئين، لكن كنا يعني ندعو، وإذا أحوجنا الأمر قرأنا في الكتب، أقرأ في تفسير ابن كثير وهو يقرأ مثلا في السيرة أو في السنة. المهم الشيخ حفظه الله ما إن وصل وعلم بهذا المنتدى إلا وكان من أول المسابقين. نعم. والحاضرين له. أي نعم. وكانت أول يعني خطوة أننا وكنا آنذاك نطلب من الشباب اللي يجون أن يساهمون بتقديم على الأقل أو نعم. بمشاركات. نعم. فأول ما طلبنا من الشيخ عايض أن يقدم. نعم. يقدم، نعطيه البرنامج أنه أول شيء يرحب بالناس ثم يقول
أول فقرة القرآن الكريم، بعدها يجيب اللي بعده حتى ننتهي، وهو عريف الندوة. نعم. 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 فكانت مشاركاتها سبحان الله مميزة من أول مشاركات. نعم. يعني كل الذين يشاركون من الشباب أيوه. يترددون، يتلعثمون، يهابون. ما شاء الله. لكن الشيخ جريء. أيوه. جريء وعنده قدرة، وأيضا فصيح لأنه طيب. متمكن من الأدب ومن اللغة. جميل. فكانت مشاركاته يعني مميزة وسبيل عندنا أننا ربطنا علاقة به. طيب. وأحببناه وصرنا نجلس معه سويا نعم. اسمح لي أنتقل إليه لأن احنا نبغى ناخذ الخواطر واحدة واحدة. طيب. في نفس السياق، بداية الصلة شيخ عايض. مثل ما تفضل الشيخ سعيد، أنا لما أتيت من الرياض في أولى ثانوي سمعت بهذا المجلس العلمي الندوة التي يعرفها أهل أبها جميعا. نعم. واسم الشيخ سعيد عندي الشيخ سليمان فاع موجود وحاضر بكثرة، بل يمكن أشهر اسم في المنطقة. نعم. ومحبوبين. نعم. فحضرت ورأيت أداء وتأثير، خاصة أن الشيخ خاطبنا الشيخ سعيد بخطاب كريم منا وفيه نكتة وفيه دعابة، ومعهم الشيخ أيضا محمد بن سعيد الشهراني رحمه الله. الله يخليك. ثم جيت أنا والشيخ الأفغاني كنت أقرأ معه، قال يوم ما في قراءة نحضر الندوة، فكنت أترافق أنا والشيخ، وكان الشيخ كان معي في سيارتي الشيخ عبيد الله يرحمه، واجي في الصف ومثل ما تفضل الشيخ فشاركت. ثم انتقلنا إلى أخوة خاصة حميمية، وهو أن في بيت الشيخ. نعم. لأن كان أهلي أنا في بالقرن يبعدون 2.5 ساعة، فكان بيت الشيخ مثل بيتنا تماما. نعم. ويدعونا، وكان حتى يزورني وأنا وأخي ونحن عزوبية هناك. عزوبية أيوة. في مسجد. أيوة. نعم. وكان يستضيفنا. ثم نذهب أحيانا في رحلات، كان الشيخ يقيم مخيمات في الصيف مع الشيخ سليمان للطلاب، ويأخذون النوابغ من الطلاب كمخيم يشرفون عليهم 3 أيام تربية، فكنت معهم. نعم. ثم تطور الحال إلى أن نذهب مثلا إلى أرياف، أذهب معهم أحيانا. أتونا إلى بلدتنا في بالقرن الشيخ وكنت معهم. والله ما أنسى مرة كان أخي رحمه الله محمد مريض، فزارونا في محلنا محل الوالد. فلما رجعنا عصر الجمعة ذكرت الشيخ سعيد مسفر يقول لنا شوف عصر الجمعة يمكن في ساعة الاستجابة، وأفضل كلمة ونحن في الجمس راكبين هي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى شيء قدير. دعونا نقضي هذه الرحلة فيها حتى نصل إلى أبها. الله أكبر. فكان هو معنا، كان هو قريب الشيخ، ولا يعني من ميزة الشيخ أنه قريب من الكبير في أبها، من الصغير، من نعم. الشيخ، نعم. من الطفل، وبيته مفتوح. وكان يمثل خلق الداعية السمح المتواضع المحبوب. ما شاء الله. نعم. طيب، لأنه الوقت قصير ونبغى نسوي قفزات، بعد ذلك تواصلاتكم بعدين عن طريق الرسائل، عن طريق التليفون، عن طريق كذا، لما صرتم أصحاب وقريبين من بعض وكذا، وكيف كان، إيش كان يجري بينكم في هذا المجال، في هذا سبب يعني من أسباب نبوغ الشيخ وظهوره على المستوى الذي هو عليه، وأسأل الله له الزيادة والقبول. آمين. أنه كان خطيبا وإماما في جامع أبي بكر الصديق. أيوة. بناه رجل اسمه محمد الغرابي رحمة الله عليه. الله يرحمه. أي والله. ويعني سبحان الله بدأ بدرس ليلة السبت هكذا. نعم. يا شيخ. أي نعم. بدأ بدرس ليلة السبت. نعم. وأقبل عليه الناس ما شاء الله حضورا، وكنت ممن حضر. ما شاء الله. أول أظن ثاني جلسة حضرت. ما شاء الله. وكان يقرأ في صحيح البخاري. نعم. ولما انتهينا من الجلسة وشافني وسلمت عليه، سألني عن مشاعري نحو الجلسة. أيوه. لأنه يحبني ويبغى يشوف ردود الفعل. الله. فقلت له يا شيخ عايض، قال نعم. قلت أتوب إلى الله من العودة إلى الحضور في هذا المجلس. أيوه. قال ليش؟ ايوه استغرب. أيوه. لأن الرجل يقرأ في ففتح الباري صحيح البخاري. نعم. من أول الندوة إلى آخرها، ولا يرفع رأسه من الورقة إلا نادرا. الشيخ عايض في بدايته. نعم. قال إيش يعني، إيش تبغى؟ قلت أولا ترجم لمن تمر على أسمائهم من الصحابة في الحديث، لأن الحديث فيه سند. نعم. عن ترجم. أيوه. والناس وهذا تخصصنا، وهذا تخصص الدين. أيوه. وبعدين الناس يحبون السير. نعم. والشيخ مبدع فيها. نعم صحيح. اي والله. لما يتكلم عن عبد الله بن شهاب الزهري، يتكلم عن ابي بكر رضي الله عنه، وهكذا. أيوه. اي والله. قلت ترجم. خلي درسك غالبه ترجمه. تمام. لانها سير ويعني نماذج عظيمه بشريه. نعم. الناس يتعلقون بهذه السير. نعم. بعدين النكته. أيوه. وهذه طبعا لا تحضر، كل ما وجدت إليها سبيلا. نعم. اصطادها. نعم. أي نعم. أيوه. بعدين المثال. أيوه. والقصة. أنا ليتني ما علمته لأني أعلمه الرماية كل يوم، فلما اشتد ساعده رماني. ما شاء الله. يعني علمته الشحاذة على الأبواب فسبقني على الأبواب. برع فيها حقيقة. نعم هو كذلك. يعني ظاهر.
هو كذلك. واستجلب الناس كلهم. ما شاء الله. حتى أن الندوة اللي كنت أنا أعقدها في مسجدي نعم تأثرت بالحضور. نعم. كان الناس طبعا الناس ما كل ليلة يحضرون، الله. فأكثرهم يروح عنده. نعم. اي نعم. ولما جاء ليلة من الليالي سبحان الله طلب مني وكان بعيد، قال لي أنا الليلة ماني موجود وأبغى تحضرون الدرس. نعم. الدرس حقي. أيوه. ليلة السبت ما أدري يذكرها ولا لا. فجيت وحضرت، يوم دخلت ووقفت قدام الناس والمسجد عن بكرة أبي مليان. نعم. تصور مليان. نعم. المسجد. نعم. أعرفه. أيوه. طلعت في الوجوه وإذا جميع الوجوه التي أمامي أنكرها. الله. ليس منها وجه واحد يجيني. له جمهوره المميز. نعم. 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 بخلاف الجمهور الآخر. أيوه. وكان الله يحفظه ويبارك فيه نتفق أنا وياه مع أصحاب التسجيلات. نعم. حينما بدأت أيوه. نقول حضروا شريط معين. نعم. يحضرون من المحاضرات لي ولا له أو للمشايخ سفر الحوالي أو سلمان العودة. نعم. أو المشايخ ناصر العمر أو شيء. ثم آخر المحاضرة نعلن عن شريط الأسبوع. نعم. فيخرج الناس من المسجد على الشريط. التسجيلات. أيوه. اي نعم يشترون هذا الشريط. يشترونه. وكان الشريط يمثل دور عظيم في نعم. نشر الدعوة نعم. إلى الله سبحانه نعم. وتعالى. صحوة نشر الخير. نعم. شيخ عايض، أنت شاعر وأديب بالإضافة لكونك عالم، ما لك خواطر في مسألة العلاقة بينك وبين الشيخ، أما شعر أو كذا أو؟ والله أنا الشيخ أني أتمثل إذا رأيته بقول السعد الشيرازي، وأنا قلتها في لا تحزن قصيدة عالمية في الصداقة، وأرى أن من يمثل لي بيني وبين الشيخ سعيد. قال لي المحبوب لما زرته من ببابي قلت بالباب أنا، قال لي أخطأت تعرف الهوى حينما فرقت فيه بيننا. ومضى عام فلما جئت أطرق الباب عليه موهنا، قال لي من أنت قلت انظر فما ثم إلا أنت بالباب هنا، قال لي أحسنت تعرف الهوى وعرفت الحب فادخل يا أنا. يا أنا أنا أقول الشيخ سعيد في لقلبي ادخل يا أنا، أنت أنا فمن أنا. ما شاء الله. الشيخ سعيد يرفع علي السماعة لو جاء الرياض قال جهز الغداء عندي مثل شرب الماء البارد، كأنه هو الذي يضيفني. ما شاء الله. إن جيت مكة قلت ترى الفطور عندك أو الغداء كأنني أنا الذي أضيفه. والله يكرمني كثيرا. نعم. ولا يشرفني بأن أكرمه. لا والشيخ هو يدعوني كثير على الإفطار، لأنك تعرف الإفطار ما هو وأنا أدعوه على الغداء والعشاء، والشيخ كريم، لكن لحفظا لوقت الشيخ فأنا أوثر أنتي في الإفطار. أنا أدعوه للإفطار لأن ضيوفي كثير. نعم. إيه نعم. ولو قعدت أضيف كل اللي أعرف نعم. لما استطعت. صحيح. فأنا أعزم فطور وأعزم قهوة. أنا مع أما الشيخ فخرزت الغمرية مرة في العمر يعزم. أنا أتصور أن الشيخ لأنه درس العقيدة رسالته الدكتوراه فيظن الله أعلم هذا فهمي كذا ان قول المؤلف والذبح لغير الله شرك، انه اذا ذبح الاخوان يشرك. وهي انا دائما اقول الشيخ لا يا شيخ هو الذبح وهو الحقيقه لا يعني الذبح لغير الله شرك. هل الذبح لغير الله ليس بشرك؟ لا شرك، لكنه انه صح يظن يعني ذبح للضيف انه ذبح لغير الله. نعم. وهذا يا خير يا شيخ هذا باب اخر. والله انكم كلكم كرماء وانا اعرفكم عن قرب. طيب التزاور بينكم نسبته في الفترة الأخيرة ما زالت بنفس نسبته السابقة ولا شغلتكم الدنيا عن التزاور؟ أما في أبها فكان بيته بيتي وبيتي بيته. الله الله. إيه نعم نتزاور وحتى الله أكرمنا بأن جلسنا في حي واحد في حي المنهل. أي نعم. إيه نعم بنى عمارة وأنا بيتي بجواره والحمد لله. لكن بعد أن فرقت بيننا الأعمال هو ذهب إلى الرياض وأنا بقيت في مكة، لا أذكر أنني آتي الرياض إلا لازم أتصل به أو أزوره. وهو كذلك جزاه الله خير. والتواصل بيننا بالهاتف. نعم. لكن مشكلة الشيخ عايض الله يحفظه أنه لا يبقى على رقم واحد، يغير كل يوم رقم، وذلك للتخلص من الإحراجات التي تأتي إذا عرف رقمه كل الناس وما يستطيع. أيوة. فيوم من الأيام قلت يا أخي خلي لك رقم واحد وبعد تحكم فيه، إذا تبغى ترد رد، ما تبغى ما تردي. نعم. أيوة. قال أشغلوني الناس يا أخي. قلت أجل غير اسمك عايض بن عبد الله القرني، خلك محمد بن محمد الشهراني على أساس يريحونك الناس ولا أحد يعرف. اسم الرجال مثل رقم الجوال. أيوة. بل بعض الناس لا يعرف إلا برقم جواله. نعم. أي نعم. لكن عيا توصيه هو الشيخ مسك رقما واحد عنده. أيوة. لكنه إذا إن كان بيتصل متصل وراء الشيخ درس المسألة أن فيها خير وفيها كذا رد، لكن دور لنا البقية. هل يستطيع الشيخ يرد على المملكة وخارج المملكة والدول؟ ما يرد. أنا جربت إذا ما عرف رقمي ما يرد. نعم. فهذه مسألة الآخرة أقول رسالة للدعاء. أيوة. اللي بيني وبين الشيخ سعيد صدق إني لو رأيت الشيخ يدخل بعشاء في بيتي إني أستطيع أن أدخل معه وأتعشى بدون إذن مسبق. لا شك. يعني البساطة أخوان. الأريحية. نعم. التي بيننا فوق الوصف. أخوة. نعم. أخوة. طيب الآن ونحن نتكلم عن العلاقة الشخصية بينكم والمحبة والمودة، هل يعني صلتكم ببقية المشايخ وطلبة العلم والدعاة
يعني تسامي هذه الصلة بينكما ولا هي مميزة فعلا؟ لا مميزة هذا بالنسبة لي أنا اعتراف. شخصيا. أنا أعترف أن لي علاقات بكل الإخوان طبعاً وكل طبعاً. المشايخ. أيوه. لكن أضع في القمة أيوه. وفي رأسهم علاقتي بالشيخ علي. ما شاء الله. وأنا كذلك. أيوه. شوف من أقرب المشاهد وأنا في الفلبين قمت من العملية والدماء والله يعلم بالحالة ذاك الوقت لكن لطفه، وإذا هم حتى السفير كان معنا والمسؤولين عندنا يطلعون لي خطبة للشيخ أرسلت من السعودية انتشار النار في الهشيم وهو يواسيني ويحمد الله على المنبر في خطبة الجمعة. نعم المودة. شوف فجزاه ربي خير بيض وجهه. طيب الآن الوصية فيما يتعلق بالعلاقة اللي من هذا النوع، وصيتكم لكل الناس بشكل عام وللدعاء بشكل خاص. يعني أنا أقصد هل الصلة بين الدعاء لما تكون قوية لها معنى خاص ولا مثل سائر الصلة؟ أبدا لا شك. أنا أرى أن قوة الصلة بين الدعاء إلى الله من أسباب نجاحه، من نعم. أعظم أسباب النجاح. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم بدأ حياته بدعوة صاحبه أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وكان لهذه العلاقة القوية بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم أثرها العظيم على الإسلام والمسلمين. صحيح هو كذلك. حتى كان صاحبه بالغار. نعم. ورفيقه في الهجرة. نعم. وهذه لها تأثير، لأن الإنسان بطبعه ما يستطيع أن يعيش منفردا. نعم. لا بد من أخ يساعدك. نعم. ويقويك ويذكرك ويؤيدك ويوجهك. نعم. ولكن هذا الأخ نادر، قل أن تجده. نعم. في زمان الغربة قل أن تجده. فإذا وجدته، أنا وجدتها في الشيخ. الشيخ عائض متكامل في علاقته بي. ما شاء الله. نعم. ويعني أيضا فيه انسجام واندماج بين نفسياتنا اثنين. ما شاء الله. يعني الروح المرحة، النكتة، حتى أننا نقبلها. يعني يقولها هو لو قالها غيري. نعم. لو قال النكتة التي يقولها لي غيره ما أقبلها، طوالي أضاربه. أيوه. لكن أقبلها مثل العسل منه. ما شاء الله. نعم. وأنا في مسألة ذكرت الوصية الشيخ، أنا أطلب من الشيخ الجليل الشيخ سعيد إذا كان له وصية وهو يودع الحياة الآن. نعم. وأنا الحمد لله في مقتبل العمر. قل خير إن شاء الله إني أكتب مقتبل العمر ودينك مت يا منك رحت استرحنا منك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لكن شوف يا حبيبي، هو الشيخ يريد يعني يخلو له الجو، لكن الله حكيم سبحانه وتعالى. قصدي إذا كان الشيخ يوصي إن شاء الله أن يكتب سيرته وحياته بعد وفاته إن شاء يعني الله. لا يخاف على هذا الجانب. لا يخاف على هذا الجانب، لأني أنا أعرف الناس بالشيخ. نعم. فأي شيء وصيتنا يمكن أن ينبه الشيخ بعد وفاتي قريبا إن شاء الله أو أي وقت أني أكتبها أنا حاضر. أنا قد أعددت طال عمرك مشروع رسالة أنال بها درجة البروفيسور في جامعة أم القرى. إن شاء الله. لحياتك أنت، لأني أقرب الناس إليك وأطلع الناس على حياتك. وأنا مجهزة في ذهني. أيوة. لكن يوم قالوا إنه مات بادرت إلى ذهني، قلت الحمد لله جاء الأمل، جاء وقت الرسالة. ويوم قرينا قالوا له سلم، فما فرحتي. نعم. لكن الحمد لله على أنتم كل لكم ملاطفات مع بعض، وفي الحج بالذات لكم تحجون سوا، ولكم بعض اللطائف في الحج. أنا حججت مع الشيخ وحج معنا، كلنا حجنا مع بعض. نعم. في مخيم سنوات كثيرة. وكنا يعني أفرح أنا إذا وجد هو في سفرة أو في رحلة، والناس كلهم حتى أنهم يسألون هل الشيخ سعيد موجود أو يا سلام. فلما حضرنا جينا بنصبح يوم العيد تعرف في منى، فقلت قال الشيخ شوف اليوم الناس حجاج ونريد أن نثقل شوية ويبجل بعضنا بعض. قلت ممتاز. أيوه. ونحن في الخيمة وحدنا. نعم. قلت لكن انتبه يا شيخ سعيد، ترى كنت قد تعلق علي، تنتبه او تحرجني، ترى بعطيك الغاز يعني بارد انا. أيوه. يعني لو امامك يعني خشبه سبوره. قال لا اتفقنا. فلما جلسنا امام الحجاج بدا الشيخ قال انا اسمي سعيد بن مسفر بن مفرح القحطاني. نعم. ولا اسم عاذر، قال لي بالله وش معنى هذا الاسم؟ اعطاني اول قذيفه. ايوه. قال وانا لا قلت عايض والقرني. قالوا القرن وش القرون؟ قرون الثور. وبدا يمشي ويسحب ويعطي، فاخذت الكلام قلت اما انا فاسمي عايض من العوض. نعم. والقرني خير القرون قرني. الله اكبر. واما الشيخ سعيد فلا يعرف سعيد الا ثلاثه في التاريخ. نعم. سعيد بن سلم وسعيد بن قتيبة وسعيد بن مسفر. نعم. ونسي سعيد بن مسيب وسعيد بن زيد. لا بعد مرجوع. سعيد بن سلم انهزم بالجيش. اي نعم. وسعيد بن قتيبة ايضا ضيع المنصب هناك وجار. وسعيد بن مسفر كما ترون. ومسفر من السفر، والسفر قطعة من العذاب. ومفرح قال سبحانه لا تفرحن الله لا يحب الفرحين. وقحطان من القحط والجدب والصحراء الماحلة. الله الله الله. نعم. والشيخ مشينا فتحولت المسألة الجلسة كلها إلى هجوم ودفاع إلى أن انتهينا. الله يتقبل. لكنها كانت من أفضل الجلسات حتى للحجاج. طبعا يا شيخ زادكم الله. الحجاج كما تعرف. وكنا نعقدها في الليلة الثانية. نعم. يعني بعد الوقوف بعرفة. نعم. وأيام العيد، وكما تعرف أن أيام من أيام أكل وشرب وذكر وفرح وهذا.
فكانت الليالي ذي ينتظرونها الحجاج صحيح صحيح ويستأنسون بها. والله أكيد لا أكيد. أستطيع أن أحصي من يقابلني بعد سنوات نعم ويقول يذكرني، يقول أنا حجيت معكم في مخيم النور وحضرت جلستكم أنت والشيخ عائض. ما شاء الله. شوف لا يزال يذكرونها، وهذه لها تأثير دعوي على قلوبهم طبعا حينما يتعلق الناس بالدعاء ويعرفون التكامل في حياتهم طبعا. وأنهم ليسوا بس الجانب اللي يديرونه. نحن يرانا الناس على المنابر فقط نهاجم ونتكلم وننصح، ما يرون الصورة الثانية المقابلة لها وهي البساطة ولا هذه. أنتم خير مثال لحسن الخلق ولي يعني الحياة الطبيعية الحقيقية، والله أسأل الله عز وجل أن يجمع بينكما في حياة طيبة وأن يجمعنا وإياكم مسلمين في الفردوس الأعلى. شكر الله لكم. الجلسة لا تمل والله، لكن انتهى وقتها. إلى لقاء إن شاء الله. تجلى عطره الفواح، حوار يجمع الأرواح، وبالأشواق للموعود علينا بالسعادة لاح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. العلماء ورثة الأنبياء كما قال رسولنا صلى الله عليه وسلم، هم النجوم التي يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، هم القدوة والأسوة، إذا صلحوا صلح الناس وإذا فسدوا فسد الناس. الله أعاد الأمة إليهم في السؤال والفتية، قال فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. رفعهم بالعلم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، يعني لا يستوون. قال سبحانه فاعلم أنه لا إله إلا الله، فبدأ بالعلم الذي يحمله العلماء، وقال شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم، فاستشهدهم على أعظم مشهود حتى أخذهم هم من بين ملايين البشر مليارات البشر. قال والذين أوتوا العلم، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم، شهود على ألوهية الله أعظم مشهود. وذكر سبحانه وتعالى أنهم يخشون الله حق الخشية إذا صدقوا في طلب العلم، قال إنما يخشى الله من عباده العلماء. فالعارفون به سبحانه وتعالى هم موقعون عن الله، يوقعون عنه سبحانه وتعالى مراسيم الحياة للأمة. ولايتهم من الله لا تقبل العزل، لأن الله ولاهم كما يقول ابن الجوزي في صيد الخاطر ولايتنا لا تقبل العزل. لماذا؟ لأن ولايتهم بمرسوم إلهي رباني، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. فهؤلاء العلماء الربانيون لما طلبوا العلم وتعلموه وعلموه وصبر ذلك كانوا ربانيين. الرباني يحمل من العلماء 4 مراتب: تعلم العلم النافع، العمل به، تعليمه، الصبر على الأذى في ذلك. ولهذا يقول سبحانه ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. إن على العلماء مسؤولية تعليم الأمة وتثقيف الأمة وتفقيه الأمة وتحذير الأمة من كل مخاطر يعني تقع فيها أو تمر بها. إن على العلماء المسؤولية أن يخرجوا من بيوتهم إلى تعليم الناس شؤون دينهم ويكونوا قدوة صالحة، لأن العالم إذا اختل منهجه واضطرب وتزلزل صار قدوة سيئة والعياذ بالله، صار منحرفا عن منهج الله. ولذلك ذكر الله الصادين من بني إسرائيل قال كمثل الحمار يحمل أسفارا، الحمار عليه كتب لا يستفيد منها، مثل عالم السوء والعياذ بالله. وذكر أحد علماء السوء فقال واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. يقول سبحانه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، لا يستفيد من هذه المعلومات، إنما هو في إعراض وانسلاخ والعياذ بالله. إن العلم إذا لم يصل إلى القلب لا ينفع صاحبه، نعوذ بالله من الخذلان. شكرا وإلى اللقاء. عطره الفواح، حوار يجمع الأرواح، وبالأشواق للموعود علينا بالسعادة لاح. العلماء أصحاب رسالة وهم ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا وإنما ورثوا العلم، وهم أي العلماء هم الذين يقومون بأداء هذه الرسالة عن النبي صلى الله عليه وسلم في تبليغ دين الله. ولذا لا بد أن يكون بينهم تواصل ومحبة وتقدير واحترام، وهو ما كان سائدا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي عهد الصحابة رضي الله عنهم وفي القرون المفضلة، حيث كان العلماء يتزاورون
يتوادون ويتحابون ويتناصحون، وكان بعضهم يعذر بعضا، وكان بعضهم يعتذر لبعض، وكان أيضا بعضهم إذا أراد أن ينصح أو يوجه أو يلاحظ أي ملاحظة فإنما بالقالب الأدبي الصحيح، حيث يدعو للإنسان الذي أخطأ أو وقع في الخطأ أن يعفو الله عنه ويبين الحق بدليله دون تهجم ولا يعني نوع من الاستخفاف أو الاستهزاء أو الإهانة للذي وقع في الخطأ. هكذا يجب أن يكون. وفي العصر الحديث يعني عايشنا بعض مشايخنا أمثال الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز، وأمثال الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمة الله تعالى عليهما، وكذلك الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه، ورأينا كيف كان بعضهم يقدر بعضا ويحترم بعضهم بعضا ولا يتقدم بعضهم على بعض، بل كل منهم يتردد في أن يلقي يعني الإجابة على بعض الأسئلة التي توجه له في حال وجود الآخر تقديرا واحتراما. وبالنسبة لي أنا شخصيا، ويعني خلال مرحلة يعني دعوتي وطلبي للعلم، نعم عشت مع مجموعة من الأخوة المشايخ والعلماء والدعاة، وهذا شأني معهم والحمد لله، في أنني أحبهم وأقدرهم، ولا أدل على ذلك من علاقتي بأخي فضيلة الشيخ الدكتور عايض القرني الذي أحتفظ له بمودة كبيرة، ويعني لا يحصل بيني وبينه من فضل الله أي يعني خصام أو خلاف، حتى لو اختلفنا في الرأي فإننا نتفق دائما في الهدف والغاية وفي الوسيلة التي نسلك بها تحقيق هذه الغايات. وكذلك ما كان يعني من ود بيني وبين صاحب الفضيلة الشيخ سليمان بن محمد بن فايع العسيري، وهو زميلي في الدعوة إلى الله في أبها، وزميلي في الطلب، وزميلي في الدراسة، وزميلي أيضا في الوظيفة، وما يحصل بيني وبينه من المحبة والتقدير والاحترام، رغم أننا أحيانا نختلف في بعض وجهات النظر، لكن الخلاف لا يفسد للود بيننا أي قضية والحمد لله. كذلك ما يتعلق بما نشاهده الآن في حياة العلماء من يعني ود ومن محبة في المملكة العربية السعودية وفي مصر وفي اليمن وفي يعني جميع أقطار العالم الإسلامي، وهكذا ينبغي، فإن في ذلك خير لهذه الأمة، فإن العلماء إذا اختلفوا ربما يحصل بعد ذلك شر كبير لا يعلمه إلا الله. عطره الفواح حوار يجمع الأرواح، وبالأشواق للموعود علينا بالسعادة لاح. الدعاء إلى الله هم الذين يقودون سفينة المجتمع إلى سواحل النجاة، وسعادة الأمة إنما تتوقف على اجتماع كلمة الدعاة على الحق، وعمل الدعوة ضرورة، إذ لا يمكن أن يستقيم الناس يعرف الطريق الموصل لهم إلى رضوان الله في الدنيا والآخرة إلا عن طريق توجيههم بواسطة الدعاء. فالدعاء هم أتباع الرسل، والله عز وجل في الماضي كان يرسل رسل وأنبياء، ثم ختم الله الأنبياء والرسل بالنبي صلى الله عليه وسلم، وجعل مسؤولية الدعوة من بعده على أمته، وقال سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. فأتباع الرسل من الدعاة إلى الله هم الذين ينقذونها ويوجهونها ويبصرونها ويسددون الخلل فيها، ولكن لا يمكن أن يؤدوا رسالتهم على الوجه الأكمل إلا إذا اجتمعت كلمتهم ونبذوا الفرقة والخلاف، وحصلت الألفة كما حصلت الألفة بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وامتن الله على رسوله صلى الله عليه وسلم بهذه النعمة، قال: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. أما الفرقة والاختلاف والتنازع فإنها سبيل الفشل، كما قال الله عز وجل: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وأيضا نهى الله عن التفرق، فإن التفرق دائما نتيجته والعياذ بالله الكوارث، ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأمنيتي ألا أسمع داعية يتكلم في داعية آخر أو ينتقده أو يتهجم عليه، وإذا كان حصل نوع من القصور أو الخلل أو الخطأ في أي داعية
فينبغي تصحيح هذا الخلل وهذا الخطأ عن طريق النصيحة المخفية دون التشهير ودون التشويه سمعة الداعية. هذا البرنامج برعاية مؤسسة الشيخ علي بن عبد الله الجفالي الخيرية. تجلى عطره الفواح حوار يجمع الأرواح، وبالأشواق للموعود علينا بالسعادة لاح. هنا بالذكريات عبير جمعناها لأجل الغير، رسمنا فيه حب الخير أمانينا مع الأفراح. حديث عاطر وشجون يبوح القلب بالمكنون، لكم نهديه في المضمون ويدنو فجرنا الوضاح.